على العين منيتي وسراج منيا. ايوه شلبي شلبي، اخ يما وجع المفاصل، اخ جسر الحبيب انقطع من داس رجلي. ايوه ها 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 بكيزة إيه عليها على الصبح، شو بتسوي هاي؟ إيه تقول ما حدا عنده سيارة غيرها. اي هو كل من صف الثواني صار حلواني. طيب يا بكيزة انا غير افرجيكي. اخ اخ بس، هي يا فوزي مازي، ولك يا فوزي مازي. تيتا إيه؟ وين كنت يا حبيبي، وين كنت؟ كنت قاعد اصابع اجري، وصلت لرقم 9. حلو شلبي شلبي فوزي موزي. تيتا بكيزة عمالها بتنظف سيارتها. حلو. اسمع يا فوزي موزي. تيتا احنا كمان ننظف سيارتنا. بس تيتا، طيب. احنا من لنا سيارة، فيش لنا سيارة. وطي صوتك. إيه طلع ملان في سيارات، بننقي السيارة اللي بتعجبنا وبننظفها. شو فهمنا؟ وفهمنا. إيه؟ شلبي. حلو؟ فهمنا. شو بدنا نعمل؟ بيبي شو بدنا نعمل؟ إيه فوزي موزي ركز معي، انت الفتح اللي رافع لي راسي. انا؟ بدنا ننظف السيارة. نجيب سطل مي وشريطة. ها؟ سطل مي وشريطة، سطل مي وشريطة، سطل. بس تيتا. نعم. ليه سطل المي والشريطة؟ عشان ننظف السيارة. طيب فهمت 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 فهمت. يلا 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 يلا. عم بكتب لك هالمكتوب تيروح ويوصل لك. ايه عم بكتب بهالمكتوب، شو رح اقدر اقول لك؟ حبايبي تعال تعال يا فوزي موزي، تعال تعال. تيتا السيارة هي سيارتنا؟ على العافية بكيزة، يعطيك العافية. شو بدك تعملي؟ أنا ننظف سيارتنا. أيوة. تيتا هاي سيارتنا؟ هاي سيارتنا. مش كل من صف الثواني صار حلواني. وبتجيبي حفيدك كمان ها؟ هذا رافع لي راسي. وأنا كمان عندي حفايد، كثير حفايد. الله يخلي لك إياهن. يلا فوزي موزي. بتصل بحفيدتي. يلا نشهل. تك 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 تك. ألو، حفيدتي ليزا اللذيذة، اسمعي بتيجي لهون لعندي خصوصي عشان تغسلي السيارة معي. مش مهم كيف، خدي تاكسي، خلي ابوك يوصلك. بتعرفي شو؟ خدي تاكسي وانا بدفع، ما انا بكيزة بتدفع كاش من غير فيزا. يلا بسرعة بسرعة بسرعة، اكشني. شو علينا احنا، المهم ننظف سيارتنا. شو صحي شو لطيف. حبيبتي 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 امسكي نظفي مع السيارة، امسكي خدي، تقرفيش هاي صابوني، نظفي نظفي معي، نظفي نظفي. يعني أنا متريحة، حفيدتي ليزا اللذيذة هي اللي عم بتنظف. واو صارت تبرق برق تبرق برق. شو صحي شو لطيف. فوزي موزي، ايه نظف السيارة. فوزي موزي شو مالك يا حبيبي؟ نظف السيارة هون. ها ايه عليك مليتني مي. فوزي موزي، wow wow نظفتولي سيارتي، برافو عن جد، شكرا، انا بتشكركم. هلا هلا ابو عجل، هلا. اهلين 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 فيك، شكرا لك ولا حفيدك. فوزي موزي، لحظة، انت مين؟ انا ابو عجل. ابو عجل، شو علاقتك في الموضوع؟ هاي السيارة الي. يعني مش للتيتا فوزية؟ ايه من اليوم ورايح رح تصير سيارتها. هاي السيارة الك والمفاتيح معك، وانت بدك تقدر تسيقها. نعم. الي؟ انا معي كمان مفتاح. سلم ايديك ابو عجل. مفتاح. وكل يوم نظفوها. ها؟ الله يبعث لك احفاد مثل احفادي. برافو. حبايبي تسلم تسلم ابو عجل، تسلم. شكرا كثير لكم. شكرا لك. الحظ اللي عندها دائما تاخذ كل شيء كل شيء. فوزي موزي. يلا نروح مشوار. إيه انا بدي اروح مع بكيزه وحفيدتها ليزا. شو بتحكي يا فوزي موزي؟ اطلع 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 معي بالسيارة، اطلع. ليزا فوزي موزي اركب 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 معي بالسيارة، قال لي روح مع بكيزه. ليزا ليزا راح نعمل حفلة. بتحبونا؟ بتحبوا تضلكوا تشوفونا؟ تنسوش تكبسوا على subscribe مرة واحدة وخلاص.